خليني جيب الضوء لهون شوي. ظابط الوضع. من احلى المواضيع يلي بدي احكي عنهم انا هلا على الشانل صراحة، لانه في كتير ناس ما بيفهموا الفرق بين نوعين من تطوير الذات. في عندك نوعين وانا قطعت فيهم اثنيناتهم، وهي مثل مرحلة انتقالية من اول مرحلة لتاني مرحلة، ومش رح تقدر انك توصلها قبل ما حدا يفهمك اياها. لانه انت بس بلش تطوير الذات، اسأل حالك ليه انا بدي اطور ذاتي؟ شو يلي بخليني اني اطور ذاتي؟ هو وجع قطعت فيه عن عمر أصغر، إن كان بالمدرسة، إن كان مع أهلك. يمكن علاقة أهلك ما كانت منيحة، يمكن كنت تتعرض للتنمر بالمدرسة. كل هالأمور يلي أدتك إنك تصير إنسان ضعيف، وأنت عم بتشوفها هلأ كمشكلة. عم بتشوفها إنه أنا تطوير الذات رح يكون مثل التيكت تبعي كرمال أقدر إنه أهرب من هذا الضعف. وبتصير أنت تجي من هالناحية، إنه أنا كل ما أطور حالي أكتر، كل ما بطل إنسان ضعيف بصير إنسان قوي، بصير رصين، بصير شخص له هيبة. يمكن بتهتم بجسمك كمان، تروح على النادي. بتجمع كل أمور تطوير الذات مع بعضها، لأنك بدك تخلق هيدي الصورة عن ذاتك، وبتصير توصلها. يعني بعد سنة وسنتين وثلاث سنين بتصير هيدا الإنسان المعروف انه هو هذا شخص عم بيطور حاله. بصير عندك عزة نفس، وبتفتخر بحالك، بتفتخر انه انا حطيت شغل على حالي وصرت الانسان يلي انا هلأ صرته. بس انت من جوا بعد ما وصلت لتاني مرحلة من تطوير الذات، يلي هي انك تعالج نفسك داخليا. لأن تطوير الذات بيقلك روح على النادي، بيقلك اشتغل على معرفتك، بيقلك اشتغل على شخصيتك، على كل هالأمور. بس انت بتحس انه اسرع طريقة اقدر اعملها اني اطلع على النادي، لانه انت راكب براسك بطريقة موضوعية. يعني انت انسان بتعرف واحد واحد اتنين، بتعرف اذا بروح على النادي بصير انسان عنده عضلات. كل العالم اللي بتروح على النادي عندهم مشاكل نفسية. يعني انا هلا عم لك اياها، ما تعرفت على حدا بالنادي طبيعي صراحة، لانه كلهم عندهم هيدي الرغبة انه انا مني منيح وبدي اتطور. فبتلاقيهم كلهم عندهم عضلات وكلهم ماشيين انه هن قبضيات وكل شيء، بس منن فاتحين تاني مرحلة من تطوير الذات، انك تعالج مشاعرك ووجعك. المشاعر شي بتتعلم انه تكبه على جنب بتطوير الذات. بيقولوا لك بلش طبق انت بحياتك، كون انسان منضبط، يلي هي منيحة كبداية. لانه انت يمكن باول مراحل حاسس بالضعف، بتحس حالك ضحية، عندك كل هالاحاسيس السلبية. بس تطفي عليهم هالمشاعر وتقول بدي احط انضباط محلهم، وصير اجبر حالي اعمل امور ما بدي اعملها. ساعتها انت بتصير تلاقي نتائج. بتصير انه اوكي، اليوم انا كنت تعبان بس طلعت على النادي، اليوم كنت تعبان بس قريت كتاب، اليوم ما كان إلي جلادي بس رحت اشتغلت طلعت مصاري. بتلاقي نتيجة، وبصير عقلك يفكر انه انا كل ما بطفي عن المشاعر كل ما بلاقي نتائج اكتر. ومثل بتصير تقنع حالك، بتصير تقول انا خلص ما بدي ركز على مشاعري، لانه كل ما عم بسمع لمشاعري، مشاعري ما بيريدوا لي الخير. مهم انه حط انضباط. بس مشاعرك انت بضلهم موجودين، بضل هيدا الولد، هيدا الطفل يلي بداخلك، يلي هو كان معذب لما كان اصغر، بعده بداخلك. صار عندك هالقناع، بنيت انت قناع لذاتك اسمه تطوير الذات. بس انت من جوا ما تعالجت، بعد عندك نفس المشاكل النفسية يلي كنت تقطع فيها عن صغر. بعدك تستحي قدام البنات، بعدك ما بتعرف تحكي مع العالم، بعدك بتحس حالك اقل شأن من غيرك، لانه كنت عم بتركز على الامور الباهرة بتطوير الذات، يلي هن العضلات، يلي هن انه بدي اشتغل على حالي. ويا لطيف انا صرت معروف هيدا الانسان المنضبط يلي ما عنده مشاعر، اف انا رمز للقوة. بس انت من جوا عم تتخزق، من جوا حاسس انه في حرقة بداخلك ما حدا عم بيفهمها، وبتحس انه غلط انك تطلع تحكي عنها. هيدا تاني جزء من تطوير الذات. تاني جزء من تطوير الذات انك تبطل تسمع للعالم اللي حواليك يلي عم بتقلك انه لتطور حالك بدك تطلع على النادي، بدك تقرا كتب، بدك تشتغل على حالك. اوكي حلوين هالامور، بس انت المشاعر تبعك اذا غضيت النظر عنها وطلعت على تاني ميل، قلت انا من خلال تطوير الذات بدي صير نسخة جديدة عن حالي، وصرت لهالنسخة وما عالجت شو عم بيصير من جوا، يلي عم بيصير من جوا رح يرجع يطلع ويتشقق ويبين فيك. يعني انت مثل عم تبني درع لذاتك، وهيدا الدرع مكسر، كله فتات. يعني هيدا الفتات كله لتقدر تمليه بدك تبني هالعلاقة الطيبة مع نفسك، وتصدق انه صرت الانسان يلي انت صرته. بدك تخلق هالعلاقة المنيحة
بين نفسك وبين الشخص يلي صرته، كرمال تقدر فعلا تطبق تطوير الذات بحياتك وتصير إنسان فعلا شاغل على حاله وما عنده شي برهنه لحدا. أنا مرقت بفترة كتير طويلة كنت بدي كل العالم تعرف كلود إنسان عم بيطور حاله، كلود إنسان عم بياكل صحي، كلود إنسان عم بيشتغل على حاله. أوكي، صار عندي هيدا الصيت، صار العالم اللي حوالي بيعرفوا انه كلود عم بيطور ذاته، بس كلود فارغ من جوا، ما عندي شي كنت قدمه، لانه كنت اتعرض للتنمر انا وصغير، انا وبالمدرسة، وبني اني عم بقول انه عم ببكي بالليل عم بتذكر هالامور، بس ما علاجت انا هالامور غضيت نظر عنها، لانه كان فكري انه اذا كبرت عضلات العالم بتشوفني قوي، اذا كنت عم بتمرن اقوى واحسن ساعتها يمكن تختفي هالصورة عن حالي. بس هالصورة بقيت فيني، هالصورة ضلت عم بتطلع بالمراية، عم بشوف عضلات بس بقلب عيوني عم بشوف عيون طفل. وانت لتقدر تعالج هيدي الشغلة بدك تكون صريح مع حالك، شو عم بوجعك خيي؟ شو عم بتحس انه في شي بتستحق انك تحكي عنه؟ جرب انك تكون صريح مع حالك، لانه انت الاجوبة بداخلك، شو ما كانت الاجوبة. انا كنت اتعرض للتنمر انا وصغير، هيدا الشيء اللي كان يوجعني. انت يمكن في شيء تاني بوجعك، يمكن في شيء تاني انت حرقة بقلبك ما عم تقدر انك مثل توصل لعلاج فيها، عم تستعمل تطوير الذات، عم تستعمل الامور الموضوعية لتقدر تحل شيء داخلي ووجداني ما بحياتها رح تفيدك. قد ايه بتلاقي في عالم معها مصاري، قد ايه بتلاقي في عالم ناجحة بالحياة بالمجتمع، بس هن من جوا علاقاتهم العاطفية مدمرة، ما عندهم ثقة بنفسهم، عم بحسوا حالهم انهم دايما الضحية ومنهم مبسوطين بحياتهم، ما عندهم شي فعلا يفرجي كل هالنجاحات بس بطريقة انه داخلية. انت اذا هلأ خسرت كل شي عندك اياه، شو هو الانسان يلي رح تكونه؟ هل رح تكون فخور بنفسك بعد، او رح تحس انه كل الشغل يلي حطيته راح على الفاضي؟ لانه صحتك مش رح تدم لك، جسمك مش رح يدم لك، مش رح تدوم غير العلاقة يلي انت بتبنيها مع نفسك، والعلاقة يلي انت بتخلقها مع حالك، يلي هي بتعكس كل شي عم بيصير ضمنيا. فيك كتير تكذب على العالم، فيك انت تعكس الصورة القوية عن نفسك، بس ما فيك تكذب على حالك. فكون صريح مع نفسك، سؤال حالك هذا السؤال: انا اذا بخسر كل شي بكرة، شو هو الانسان يلي رح كونه؟ مين رح كون؟ شو هي هويتي من دون تطوير الذات؟ وساعتها توصل للأجوبة. اكتب لي بالكومنتس شو رأيك، واكيد شو ما عندك تشاركوا معي، الكومنتس مفتوحين للكل، واكيد تشترك بالشانل لأن هذا شي كتير بيساعد. واذا وصلت لهالمرحلة شكرا، بشوفك بالفيديو التاني، باي.